وقلنا أن بول غير مأكول اللحم قد يستدل على حرمة المعاوضة عليه بأربعة أدلة. الدليل الأول هو الإجماع. الدليل الثاني هو شنو؟ هو حرمتها، لأنها حرام تحرم المعاوضة عليها. وهذا الدليل يتوقف على إثبات الملازمة. عليكم السلام ورحمة الله. يتوقف على إثبات الملازمة بين حرمة الشيء وحرمة المعاوضة عليه. يعني لا بد أن نثبت بأن كل شيء حرام تحرم المعاوضة عليه، وإلا لو لم نلتزم بهذه الملازمة فهذا الاستدلال غير صحيح. قلنا قد يستدل على هذه الملازمة بالحديث النبوي المشهور: إن الله إذا حرم شيئا حرم ثمنه. فالحديث يثبت وجود ملازمة بين حرمة الشيء وحرمة المعاوضة عليه، فيمكن أن نستدل بهذا الحديث لإثبات الملازمة. هذا الدليل الثاني. الدليل الثالث هو شنو؟ هو نجاستها، لأنها نجسة لا تجوز المعاوضة عليها. وهذا الدليل أيضا قلنا يتوقف على إثبات وجود الملازمة بين نجاسة الشيء وحرمة المعاوضة عليه. وهذه الملازمة بين نجاسة الشيء وحرمة المعاوضة عليه يمكن استفادتها من أين؟ من رواية تحف العقول. عليكم السلام ورحمة الله، حيث يقول الإمام في رواية تحف العقول: أو شيء من وجوه النجس فهذا حرام بيعه وشراؤه. فالرواية ظاهرة أن الشيء النجس لا تجوز المعاوضة عليه. الدليل الرابع الذي ذكرناه في المقام هو أن هذه الأبوال لا منفعة فيها محللة، لأنها لا منفعة فيها محللة ومقصودة في نظر العقلاء، فلا تجوز المعاوضة عليها. وهذا شنو الدليل على ذلك؟ أنه إذا لم يكن فيه منفعة فلا تجوز المعاوضة عليه. قلنا لأن ما لا منفعة فيه مقصودة للعقلاء لا مالية له، وما لا مالية له لا تجوز المعاوضة عليه. لماذا لا تجوز المعاوضة عليه؟ لأن البيع مبادلة مال بمال، لا مبادلة مال بليس بمال. والعقلاء لا يبذلون أموالهم، عليكم السلام ورحمة الله، إلا على الأمور التي لها مالية. فإذا أثبتنا بأنها لا منفعة فيها، يعني شنو؟ يعني لا مالية لها. وإذا كان لا مالية لها فإذن العقلاء لا يقدمون على المعاوضة عليها، لأن المعاوضة تحتاج علما إلى وجود المالية في الطرفين. هذه الأدلة الأربعة. قلنا هذه الأدلة الأربعة كلها قد يناقش فيها. أما الدليل الأول فقد ناقشنا فيه وقلنا بأن هذا الإجماع مدركي أو محتمل المدرك، وهو ليس إجماعا تعبديا، فهو ليس بحجة. أما الدليل الثاني وهو شنو؟ وهو حرمتها، وهو يبتني ويعتمد على الملازمة بين حرمة الشيء وحرمة المعاوضة عليه. قلنا هذه الملازمة من أين جئنا بها؟ من الحديث النبوي: إن الله إذا حرم شيئا حرم المعاوضة عليه. وهذا ما يمكن المناقشة فيه. نناقش فيه بأي طريقة؟ بهذه الطريقة. نقول إن الحديث يجعل ملازمة بين حرمة الشيء وحرمة المعاوضة عليه. حرمة الشيء بأي معنى؟ قلنا فيها كم احتمال؟ 3 احتمالات. الاحتمال الأول أن يكون الحديث بصدد جعل ملازمة بين حرمة الشيء بجميع منافعه وحرمة بيعه.
يعني شو يريد يقول الحديث؟ إن الله إذا حرم شيئا بجميع منافعه الظاهرة والنادرة يحرم بيعه. يعني متى يحرم البيع؟ متى يحرم بيع الشيء؟ إذا كان محرما بجميع منافعه. عليكم السلام ورحمة الله. هذا الاحتمال الأول. إذا أردنا أن نستدل به في المقام فلا بد أن نثبت بأن أبوال غير مأكول اللحم محرمة بجميع منافعها. وهذا يمكن الالتزام به أو لا يمكن؟ هذا يحتاج إلى عناية، لأن غاية ما يمكن الالتزام به هو حرمة شربها، مو حرمة جميع منافعها مطلقا. إذن الاحتمال الأول صح. الاحتمال الثاني أن الحديث ناظر إلى ملازمة بين حرمة المنفعة الظاهرة وشنو؟ وحرمة بيع الشيء. يعني الشيء إنما يحرم بيعه متى؟ إذا حرمت منفعته الظاهرة. يعني حتى لو كانت منفعته النادرة محللة فهو يحرم بيعه، لأن النظر علما إلى الحرمة الظاهرة. زين، هذا إذا نريد نستدل به بالمقام. شلون نستدل؟ نستدل الاستدلال به في المقام يتوقف على شيئين: أن نثبت بأن شرب هذه الأبوال هو المنفعة الظاهرة، وثانيا بأن شربها حرام. إذا أثبتنا أن شربها حرام وأن شربها هو المنفعة الظاهرة فش يترتب عليه بناء على هذا الاحتمال؟ حرمة بيعها. وهذا أيضا يمكن المناقشة فيه. شلون يمكن المناقشة فيه؟ لأنه من قال بأن شرب هذه الأبوال هو المنفعة الظاهرة؟ لا، من قال لك بأن شرب الأبوال هو المنفعة الظاهرة؟ بل قيل بأن أبوالها كأرواثها، كما أن الأرواث المنفعة الظاهرة منها ليس هو الأكل، كذلك الأبوال المنفعة الظاهرة ليس هو الشرب، فيسقط الاحتمال الثاني. الاحتمال الثالث أن نحمل الحديث النبوي على شنو؟ على إن الله إذا حرم شيئا، يعني سواء حرم منافعه الظاهرة أو حرم منافعه النادرة فإن ذلك يكفي في حرمة المعاوضة عليه. يعني لو افترضنا شيئا منفعته الظاهرة محللة ومنفعته النادرة محرمة، فهذا على الاحتمال الثالث يجوز بيعه أو لا يجوز بيعه؟ على الحديث يقول لا يجوز بيعه، لأن الله إذا حرم الشيء سواء حرم المنفعة الظاهرة أو حرم المنفعة النادرة فلا تجوز المعاوضة عليه. هذا الاحتمال يمكن الاستدلال به في المقام أو لا يمكن الاستدلال به في المقام؟ لا يمكن الاستدلال به، أصلا لا يمكن الالتزام به. ليش لا يمكن الالتزام به؟ لأنه يلزم من ذلك تحريم كثير من الأمور التي منفعتها النادرة محرمة. نحن لا نظر لنا إلى المنفعة النادرة، لذلك يبقى الأمر دائرا بين الاحتمال الأول والاحتمال الثاني، وكلاهما لا يجري في المقام، لأن الأول يحتاج إلى عناية والثاني يحتاج إلى عناية. هذا بالنسبة للدليل الثاني. إذن الدليل الثاني أيضا سقط عن الاستدلال. أما الدليل الثالث، شنو هو الدليل الثالث؟ هو نجاسته. يعني نحكم بوجود ملازمة بين نجاسة الشيء وبين عدم جواز المعاوضة عليه، يعني حرمة المعاوضة عليه. هذه الملازمة قلنا ما هو الدليل عليها؟ قلنا رواية تحف العقول، لأن الإمام ماذا قال في الرواية؟ أو شيء من وجوه النجس فهذا حرام بيعه، بعد نص الرواية أن النجس يحرم بيعه في رواية تحف العقول. هذا الدليل قوي أو يمكن المناقشة فيه؟ نقول بغض النظر
عن مناقشة الرواية سندا كما ناقشناها، الناقشة دلالة. نقول هذه الفقرة لو رجعنا إليها، ارجعوا إلى الفقرة خلي نقرأها سوية. الإمام شو يقول؟ الإمام يقول أو شيء من وجوه النجس فهذا كله حرام محرم. لحد الآن عندنا مشكلة لو ما عندنا؟ ما عندنا مشكلة في تفسير التجارات. وأما وجوه الحرام في تفسير التجارات فالضابطة بعدين الضابطة الثانية يقول أو شيء من وجوه النجس. زين، يقول أو شيء من وجوه النجس فهذا كله حرام محرم. لحد الآن هنا لا مشكلة، إذا كان نجسا فهو حرام محرم بيعه وشراؤه. ولكن المشكلة أن الرواية عللت الحرمة. قالت الرواية طبقوا يعني لأن ذلك كله منهي عنه. منهي عنه من جهة عن أكله وشربه ولبسه وملكه وإمساكه والتقلب فيه، فجميع تقلبه في ذلك حرام. هذا التعليل يفيدنا شيئا يضعف الاستدلال. شلون؟ هذا التعليل يجعل حرمة بيع النجس مختصة بما لو كان النجس قد حرم بجميع منافعه أكلا وشربا وتقلبا وإلى آخره. يعني إذا كان لدينا شيء نجس قد حرم بجميع منافعه ذلك الشيء النجس لا تجوز المعاوضة عليه. فعدم جواز المعاوضة على الشيء النجس بمن مختصة؟ عدم جواز المعاوضة على الشيء النجس بالشيء النجس الذي حرمت جميع منافعه. وهذا الكلام لا ينطبق في المقام. ليش لا ينطبق في المقام؟ لأن أبوال غير مأكول اللحم وإن سلمنا بأنها نجسة ولكنها شنو؟ لم تحرم بجميع منافعها. يعني لأن للفقيه أن يثبت بأن أبوال غير مأكول اللحم محرمة بجميع منافعها، لا، غاية ما يستطيع أن يثبته أن أبوال غير مأكول اللحم حرام شربها أما منافعها الأخرى فما يقدر يثبت حرمتها. بينما رواية تحف العقول تريد أن تعطينا ضابطة. شنو هي الضابطة؟ إن النجس الذي حرم بجميع منافعه تحرم المعاوضة عليه. وهذا الدليل ينطبق في المقام أو لا ينطبق؟ لا ينطبق، لأن أبوال غير مأكول اللحم لم تحرم بجميع منافعها، بل غاية ما حرم فيها شربها، أما منافع أخرى غير محرمة أريد أسقي بها النباتات، يعني هذا محرم، هذا ليس بمحرم، إمساكها ليس بمحرم، وهكذا. إذن هذا الدليل أيضا ساقط عن الاعتبار. الدليل الرابع، الدليل الرابع هو شنو؟ عدم وجود المنفعة. وقلنا إذا لا توجد منفعة إذن شنو؟ إذن لا مالية لها، وإذا لا مالية لها لا تجوز المعاوضة. هذا الاستدلال يتوقف على شيئين. أولا لا بد أن نثبت بأن أبوال غير مأكول اللحم لا منفعة فيها. قد ثبت هذا أولا. هذا أولا. ثانيا علينا أن نثبت بأن صحة البيع متوقفة على شنو؟ على وجود المالية، على وجود المالية. يعني الاستدلال شلون كان هو؟ أنها لا منفعة فيها
وإذا لا منفعة فيها فلا مالية لها، وإذا لا مالية لها فلا يجوز بيعها. يعني بيعها باطل. ليش باطل؟ لأنها ليست مالية، لا توجد مالية. هذا شنو معناه؟ معناه أن المالية شرط من شروط البيع. يعني لو كانت المالية غير موجودة فالبيع باطل. هذا شنو معناه؟ معناه أن البيع بمن مشروط؟ مشروط بالمالية، مشروط بالمالية. فعلينا أن نثبت أن أبوال غير مأكول اللحم لا منفعة فيها، وعلينا أن نثبت بأن البيع مشروط بالمالية، بحيث لو لم توجد مالية البيع باطل. طبعا يعتمد على هذين الأمرين. قبل أن نناقش هذا الدليل نقول هذا الدليل يختلف عن الأدلة السابقة. يختلف في أي شيء؟ فإن هذا الدليل لو تم يثبت لنا الحرمة التكليفية لو الحرمة الوضعية. يثبت لنا الحرمة الوضعية بخلاف ما ذكرناه سابقا. قلنا لا يثبت لنا إلا الحرمة التكليفية، كما أشرنا إن الله إذا حرم شيئا، هاي الملازمة بين حرمة الشيء وحرمة بيعه، قلنا حرمة تكليفية. هذا الدليل الرابع شو يثبت لنا؟ يثبت لنا الحرمة التكليفية. شلون يثبت لنا الحرمة التكليفية؟ لأن هو شو يريد يقول لك؟ يريد يقول لك هذه الأبوال لا منفعة فيها فلا مالية لها فبيعها باطل، لأن من شروط صحة البيع وجود المالية، والبيع إذا فقد شرطه فسد وبطل. هاي بطلان البيع حرمة وضعية لا تكليفية؟ هاي حرمة وضعية. فالدليل الرابع يثبت لنا الحرمة الوضعية، لكنه نحتاج إلى إثبات شيئين: أن أبوال غير مأكول لحم لا مالية لها، وثانيا أن البيع مشروط بالمالية. أما إذا ناقشنا في ذلك كما لو ناقش البعض بأن أبوال غير مأكول اللحم لها مالية، يتم الاستدلال أو لا يتم الاستدلال؟ إذا قلنا أن لها مالية يتم الاستدلال أو لا يتم؟ لا يتم الاستدلال. وكذلك ناقش البعض في اشتراط المالية في صحة البيع. قالوا: من قال لكم بأن البيع مشروط بوجود المالية للعوضين؟ لا، البيع مشروط بأن لا تكون المعاملة سفهية. ألا تكون سفهية. هل هو له مالية أو ليس له مالية؟ هذا ليس شرطا في البيع. إذا قبلنا هذه المناقشة فالدليل الرابع تام أو ليس بتام؟ إذا قلنا المالية ليس شرطا، إذا قلنا أن المالية ليس شرطا فلا يكون الدليل الرابع صحيحا، لأنه يعتمد على أن المالية شرط من شروط البيع. هذه هي الأدلة الأربعة، نقرأها سريعا. قد يقال أنها ليست شرطا أو أن لها مالية. إذا يقال بذلك القول أن لها مالية أو البيع ليس مشروطا بالمالية فالدليل الرابع على فساد البيع لا يتم، لأن الدليل الرابع شو يقول؟ لا منفعة فيها، نقول لا فيها منفعة وفيها مالية. وش قال الدليل الرابع؟ قال إنه إذا ما بها منفعة فلا مالية لها فيبطل بيعها. ليش يبطل بيعها؟ لأنه لا مالية لها. ليش؟ لأن المالية شرط من شروط البيع. فإذا قال قائل بأن المالية ليست شرطا من شروط البيع فهنا الدليل الرابع غير تام. هاي دعوة مقابل. نقول لابد أن نثبت الصغرى والكبرى، أنه لا مالية لها وأن المالية شرط في البيع. علينا أن نثبت هذين الأمرين. الأولى: يحرم المعاوضة على بول غير مأكول اللحم بلا خلاف ظاهر. هذا الدليل الأول.
الدليل الثاني لحرمته، ويتوقف على الملازمة بين الحرمة وعدم جواز البيع، هذا الدليل الثاني. الدليل الثالث ونجاسته، يعني الملازمة بين نجاسة الشيء وعدم جواز المعاوضة عليه. رابعا وعدم الانتفاع به، يعني إذا لم يكن مما ينتفع به فلا تجوز المعاوضة عليه. عدم الانتفاع به منفعة محللة مقصودة. وقد ناقشنا في جميع هذه الأدلة الأربعة. بعد ذلك الشيخ يقول، اقرأ وياي هاي العبارة دقق بها لأن بها خلاف، فيما عدا بعض أفراده كبول الإبل الجلالة والموطوءة. هنا أكو استثناء، إلا بول الإبل الجلالة والموطوءة. سؤال، هذا استثناء متصل أو استثناء منفصل؟ شو تقول؟ هذا استثناء متصل أو منفصل؟ هذا استثناء متصل. لماذا؟ لأن الإبل الجلالة والموطوءة من غير مأكول اللحم. احنا كلامنا أين؟ في غير مأكول اللحم، والإبل الجلالة والموطوءة من غير مأكول اللحم. زين، سؤال حتى لكم. سؤال، قلنا احنا في بداية المبحث قلنا لا فرق بين النجاسة العرضية والغير. سؤال، هذا الاستثناء استثناء من أي شيء؟ واكو استثناء واكو مستثنى منه. هذا الاستثناء من أي شيء؟ هنالك قولان في المسألة. القول الأول إن هذا الاستثناء هو من أصل المسألة، أي تحرم المعاوضة على بول غير مأكول اللحم إلا بول الإبل الجلالة والموطوءة، فإن المعاملة عليها شو راح تصير؟ راح تصير حلال. صحيحة. أعيد القول الأول. القول الأول كيف يقول استثناء الإبل الجلالة والموطوءة استثناء منين؟ من حرمة المعاوضة. تحرم المعاوضة على بول غير مأكول اللحم إلا الإبل الجلالة والإبل الموطوءة، فإنها لا تحرم عليها المعاوضة، وإنما المعاوضة عليها حلال. هذا استثناء واضح لم واضح؟ ما هو الدليل على ذلك؟ يعني هسه الإبل الجلالة والموطوءة راح تصير أبوالها المعاوضة عليها حلال أو غير حلال؟ محللة لو محرمة؟ استثنينا من الحرمة، والذي تستثني من الحرمة تثبت له الحلية. يعني الإبل الموطوءة والإبل الجلالة بولها تجوز المعاوضة عليه. زين، سؤال، لماذا؟ حرمة وضعية قلنا الحرمة الوضعية يعني الصحة وعدم الصحة، فمن نقول حرمة يعني البطلان والصحة، فتحرم المعاوضة عليها يعني تبطل، تجوز المعاوضة عليها يعني تصح. فالإبل الجلالة والموطوءة تجوز المعاوضة عليها، وهذا استثناء من أصل المسألة. زين، ما هو الدليل عليه أو ما هو السبب في هذا الاستثناء؟ قالوا لأنه سيأتي في الفرع الثاني لدينا. في الفرع الثاني نتكلم عن بول الإبل كما قلنا، نتكلم عن بول الإبل. في بول الإبل سيأتينا استدلال بالإجماع. يعني شنو؟ إن الإجماع قائم على أن بول الإبل تجوز المعاوضة عليه بلا تفريق بين كونها جلالة أو غير جلالة، موطوءة أو غير موطوءة. فالإجماع على الجواز شامل للجلالة والموطوءة أو ليس شاملا؟ شامل، ما زال شامل. إذن نقول بجوازها. فالقول بجواز
بيع بول الإبل الجلال والموطوءة وأنه استثناء من الحرمة، شنو سببه؟ سببه تخيل أن الإجماع الذي ذكر في بول الإبل على جواز بيع بول الإبل شامل لهذه الموارد، لأن الإجماع هناك مطلق ولم يفصل بين الجلالة وغيرها. فالجلالة راح تكون جائز بولها بيعه أو ليس بجائز؟ جائز بمقتضى ذلك الإطلاق في الإجماع. هذا القول الأول. القول الثاني يقول هذا الاستثناء فيما عدا بعض أفراده كبول الإبل الجلالة والموطوءة استثناء من الدليل الرابع، مو من أصل المسألة. يعني شو يصير الاستثناء؟ وعدم الانتفاع به منفعة محللة مقصودة إلا الإبل الجلالة والموطوءة، فإن بولها ينتفع به منفعة محللة مقصودة، كما ورد في بعض الروايات أن بولها خير من ألبانها. فهنا هذا الاستثناء منين راح يصير؟ يعني شو يريد يقول لك؟ يريد يقول لك بول الإبل الجلالة والموطوءة لا يمكن الاستدلال على حرمته بالدليل الرابع اللي هو عدم المنفعة، لا، لأن بول الإبل الجلالة والموطوءة فيه منفعة فلا يستدل عليه بالدليل الرابع. نعم يستدل عليه بالأدلة الثلاثة الأولى. فماذا نثبت له؟ الحرمة أو الجواز؟ نثبت له الحرمة أو الجواز؟ الحرمة. نثبت له الحرمة بالأدلة الثلاثة الأولى. الدليل الرابع لا يجري وهو عدم وجود منفعة، انسقط هذا الدليل. لكن الإجماع والنجاسة وأنه حرام شربه يمكن الاستدلال به. إذا جعلنا هذه الفقرة استثناء من الدليل الرابع، يعني شو يريد يقول الشيخ الأنصاري؟ يريد أن يقول لك إن بول الإبل الجلالة والإبل الموطوءة يحرم المعاوضة عليه، ولكن ليس بأدلة أربعة، بثلاثة أدلة، لأن الدليل الرابع لا يشمله. ليش لا يشمله؟ لأن الدليل الرابع هو عدم المنفعة، بينما الإبل بول الإبل الجلالة والموطوءة فيه منفعة. فإذا القول الأول يستثني من الحرمة فيثبت الجواز لو عدم الجواز يثبت الجواز. القول الثاني يستثنيه من الدليل الرابع فيثبت الجواز لو عدم الجواز يثبت الحرمة. نشوف اكو فارق قول شاسع يعني بين القولين. والصحيح هو الثاني. الصحيح هو الثاني، يعني استثناء من الدليل الرابع، لأن الأصل فيه أن يكون استثناء مما قبله ليس من أصل مسألة. إضافة إلى أن الإجماع سنناقش في إجماع على بول الإبل الذي استدل به القول الأول، نناقش فيه. المهم إذن القول الثاني هو الصحيح، وأن بول الإبل الجلالة والموطوءة راح تصير حرام أم حلال؟ المعاوضة عليها ستكون حرام، لكن بثلاثة أدلة مستثنات من الدليل الرابع، فإن الدليل الرابع غير شامل لها. هذا تمام الكلام بالنسبة للمسألة الأولى. شامل لها فرعان. الدليل الثالث هو النجاسة. الإبل الجلالة والموطوءة بولها نجيس. نعم. فرعان. الفرع الأول يتعرف فيه الشيخ الأنصاري علما إلى أبوال مأكول اللحم غير الإبل، والفرع الثاني يتعرض فيه إلى خصوص بول الإبل. يعني هذان الفرعان يتعرضان علما لمأكول اللحم، أبوال مأكول اللحم، وهما استثناء من أصل المسألة. المسألة شنو كانت؟ عن أبوال غير مأكول اللحم لا تجوز المعاوضة عليها. فرعان الفرع الأول
والفرع الثاني استثناء من المسألة. الفرع الأول أبوال الحيوانات مأكولة اللحم غير الإبل، اللي شنو مثاله؟ كالبقر والغنم والحمير والبغال والخيل إلى آخره. الفرع الثاني يتكلم عن خصوص من؟ عن خصوص الإبل. أسئلة سؤال، هذا الفرع الأول والفرع الثاني استثناؤهما من المسألة استثناء متصل أم استثناء منقطع؟ منقطع لو متصل؟ الجواب منقطع. ليش منقطع؟ لأن أصل مسألة عن غير مأكول اللحم، أما الفرعان فعن مأكول اللحم سواء كان الإبل أو غير الإبل، فهذا استثناء منقطع. الفرع الأول يتكلم فيه الشيخ عن أبوال مأكول اللحم غير الإبل، يعني نتكلم عن أبوال البقر والغنم والحمير والبغال إلى آخره. هذه الأبوال هل تجوز المعاوضة عليها أو لا تجوز المعاوضة عليها؟ قبل أن ندخل في البحث نطرح سؤالين. السؤال الأول: أبوال الحيوانات المأكولة اللحم كالبقر والغنم هل هي طاهرة أم نجسة؟ بول البقر والغنم والحمير والبغال هل هي طاهرة أم نجسة؟ هذا السؤال الأول. الجواب: هناك قولان في المسألة. القول الأول ما ذهب إليه المشهور، حيث قالوا بأن كل حيوان لحمه حلال فشنو؟ فبوله طاهر وروثه طاهر. هذا القول الأول. القول الثاني قال به بعض العلماء كما ذكر في كتاب النهاية للشيخ الطوسي ونسبه إلى ابن الجنيد. قال القول الثاني بأنها شنو؟ نجسة، يعني أبوال وأرواث الحيوانات المأكولة اللحم شبيهة نجسة. والصحيح هو الأول ما قاله المشهور، واستدلوا عليه بأدلة، منها رواية عن زرارة عنهما عليهما السلام، الإمام باقر والإمام الصادق عليهما السلام، قال الإمام إنه لا تغسل، مضمون الرواية لا تغسل ثوبك من بول كل حيوان محلل الأكل. هاي شنو معنى لا تغسل ثوبك؟ هذا إرشاد إلى أنها شنو؟ طاهرة. لو كانت نجسة لقال اغسل ثوبك. هاي الرواية الأولى. الرواية الثانية يرويها ابن سنان أيضا عنهما عليهما السلام قال اغسل، شوف الرواية الثانية، اغسل ثوبك من بول غير مأكول الله. هاي شلون نستدل بها بالمقام؟ بالمفهوم، مفهوم مخالف، أنه إذن غير مأكول الله، عفوا مأكول اللحم، فلا تغسل ثوبك منه. هذه الأدلة على أنها شنو؟ طاهرة. ولكن استدل برواية على النجاسة، حيث يسأل سائل الإمام عليه السلام شو يقول له؟ يقول له أغسل ثوبي من بول مثل البقر وغيره من هاي الأمور من حيوان مأكول لحم؟ الإمام شو جاوب؟ يقول له نعم، إذا أصاب ثوبك فاغسله، وإذا لم تعرف موضعه
مضمون الحديث فاغسل ثوبك كله. يعني الإمام يقول له إذا تعرف أين البول، بول البقر مثلا كذا أغسله، إذا ما تعرف فاغسل ثوبك كله. ولكن هذه الرواية حملوها على الكراهة، حملوها على الكراهة. فالصحيح هو رأي المشهور بأنه شنو؟ أنها طاهرة. استدلوا بدليل ثاني مهم ولطيف، قالوا على الطهارة. طبعا إضافة إلى ذلك أصالة الطهارة، استدلوا بأصالة الطهارة، لكن أكو دليل ذكره هو لطيف. قالوا عدم جواز التفريق بين بول الإبل وبول هذه الحيوانات المحللة كالبقر والغنم، إذ ثبت بالإجماع بأن بول الإبل طاهر، فلا بد أن تكون أبوال هذه الحيوانات طاهرة، إذ التفريق لا معنى له، كلها حيوانات مأكولة الله. هذا نوع قد يقال نوع من القياس، لذلك نعتمد على شنو؟ على الروايات. هذا السؤال الأول. السؤال الثاني بناء على طهارتها يجوز شربها اختيارا أو لا يجوز شربها؟ أبوال البقر والغنم وكذا يجوز شربها اختيارا أو لا يجوز شربها؟ قولان في المسألة. القول الأول ما ذهب إليه ابن الجنيد وابن إدريس والسيد المرتضى، حيث ذهبوا إلى جواز شربها اختيارا، أبوال الحيوانات المأكولة لله. القول الثاني ما ذهب إليه العلامة الحلي والمحقق الحلي والشهيد الأول محمد بن مكي العاملي، قالوا لا يجوز شربها اختيارا، نعم يجوز شربها اضطرارا. إذا اتضح هذا الكلام نأتي إلى محل المسألة، نسأل هذا السؤال: أبوال مأكول اللحم غير الإبل كالبقر والغنم يجوز بيعها وشراؤها أو لا يجوز بيعها وشراؤها؟ الجواب فيه تفصيل. إن قلنا بجواز شربها كما قال بذلك، من قال بذلك؟ المرتضى وابن إدريس وابن الجنيد. إن قلنا بجواز شربها فتجوز المعاوضة عليها، يعني يجوز بيعها وشراؤها. لماذا؟ إذا قلنا بجواز شربها فيجوز بيعها. الجواب لأن الأدلة الأربعة على الحرمة كلها لا تجري هنا، أما الإجماع فواضح، وأما الحرمة يمكن الاستدلال بها هنا لو ما يمكن؟ لا يمكن، لأننا افترضنا أنه شنو؟ جائز. وأما النجاسة فلأننا حكمنا بمن؟ بطهارة. وأما عدم المنفعة ففيها منفعة، شنو؟ منفعة. فكل الأدلة على الحرمة لا تجري في المقام، فلذلك نقول بجواز بيعها. خلينا نقرأ هذا المقدار. الأول ما عدا بول الإبل من أبوال ما يؤكل لحمه كالبقر والغنم المحكوم بطهارتها. هذا على قول المحكوم بطهارتها؟ على القول المشهور بأنها طاهرة الأبوال. زين، من قال المحكوم بطهارتها؟ يا دليل انت فعدنا من أدلة الحرمة؟ الدليل الثالث الذي استدل بمن؟ بالنجاسة. فالنجاسة هنا لا تجري بطهارتها عند المشهور. هنا تفصيل يقول: إن قلنا بجواز شربها اختيارا كما ذهب إلى ذلك من؟ المرتضى وابن إدريس وابن الجنيد.
كما عليه جماعة من القدماء والمتأخرين كابن الجنيد والمرتضى وابن إدريس وغيرهم، بل عن المرتضى دعوى الإجماع عليه. إجماع على شنو؟ على جواز الشرب. إن قلنا بجواز شربها فالظاهر جواز بيعها. لماذا؟ لانتفاء الأدلة الأربعة، لأنها ليست نجسة، ولأنها ليست محرمة، ولأن فيها منفعة وهو الشرب، ولأن الإجماع غير ثابت، فكل الأدلة الأربعة لا تنطبق عليها إلا مناقشة واحدة نقدر نثيرها في المقام. شنو هي المناقشة؟ أنه الدليل الرابع قد ينطبق في المقام، اللي هو شنو؟ عدم وجود منفعة. لماذا؟ لأن شربها وإن قلنا بجوازه من يقول أنه هو المنفعة الظاهرة المقصودة المحللة، كما قلنا قبل قليل أبوالها كأرواتها لا يقصد شربه، فحتى لو قلنا أن شربها جائز فشربها هو المنفعة المحللة الظاهرة المقصودة عند العقلاء. الآن من تسأل العقلاء بول البقر منفعته الظاهرة المحللة هي الشرب، تجاوبنا لا، منفعته الظاهرة ليست هي الشرب، فلذلك قد ينطبق الدليل الرابع هنا. لذلك قال فالظاهر. ليش قال فالظاهر؟ احتمال أن الدليل الرابع يجري هنا ذلك. ولكن لها منافع أخرى غير الشرب. إيه هذا راح نناقش فيه هذا. إيه فلذلك نقول الدليل الرابع. طبعا المستدل يقول لا المنافع الأخرى نادرة، نحن نقول لا هو شربها نادر مو المنافع الأخرى، فالظاهر جواز بيعها. أما إذا قلنا بحرمة شربها اللي هذا قول من؟ لا العلامة والمحقق والشهيد الأول. وإن قلنا بحرمة شربها نسألهم ما هو الدليل على حرمتها، على حرمة شربها؟ قالوا لدينا دليلان. الدليل الأول بعدنا ما جايين إلى حرمة البيع، الآن نحكي عن حرمة الشرب. ما هو الدليل على حرمة شربها؟ استدلوا بدليلين. الدليل الأول لا إشكال ولا شبهة في أن هذه الأبوال من الطيبات لو من الخبائث، من الخبائث، وبصريح الآية وحرم عليهم الخبائث، لأن الخبائث محرمة، فهذه الأبوال من الخبائث والخبائث محرمة. هذا الدليل الأول. الدليل الثاني موثقة عمار عن أبي عبد الله عليه السلام، سئل عن الرجل أيجوز، مضمون الرواية طبعا خاف أنسى كلمة أو كذا، أيجوز أن يشرب بول البقر؟ سئل الإمام عن ذلك، فالسؤال في محل كلامنا لأنه سؤال عن من؟ عن مأكول اللحم وهو البقر. فالإمام شنو أجابه؟ قال إن كان محتاجا إليه أو يتداوى به فيجوز. نفهم من هذه الرواية أنه إذا لم يكن محتاجا يعني مضطرا ولا يتداوى به فيجوز أو لا يجوز؟ فلا يجوز. هذا دليل على الحرمة. لذلك يقول لذلك قلنا موثقة ما قلنا صحيحة السنة. زين من عفوا أنه قال يجوز ولعله ليست حرمة كراهة، يعني لو كان حراما لما جوز. احنا استدلينا بالعكس مال الرواية، قال يجوز عند التداوي، يعني عند غير التداوي ما يجوز. عند غير التداوي شنو طيب الجواز يعني عدم الجواز؟ لا ما كراهة. أما الجواز قد يقصد به الجواز بالمعنى الأعم. حينما يقول الإمام يجوز عكسه يعني شنو؟ يعني لا يجوز. لو قالوا هم التداوي بالخمر جائز، هذا جائز يعني؟ التداوي بالخمر
بالخمر جائز، يعني بغير التداوي، يعني عدم الجواز. يعني يجوز انه يتداول الانسان لو قلنا بجواز التداوي بالخمر معنى ذلك أن غير التداوي بالخمر جائز أو غير جائز؟ غير جائز. هذا كلامنا سيدنا، نقاشنا بالتداوي وعدم التداوي. في حالة التداوي يجوز، هاي شنو معناها؟ يعني في غير حالة التداوي لا يجوز. في قبال جواز الحرمة، في قبال جواز الحرمة، بل بالعكس الجواز عند التداوي قد يكون شاملا للحرمة، لأن المكروه جائز. فقد يكون حينما يقول عند التداوي يجوز، يعني يقول يجوز على كراهة، فيكون شاملا للكراهة. عكسه لا يجوز، يعني حرام. زين. وإن قلنا بحرمة شربها كما هو مذهب جماعة أخرى كالمحقق الحلي والعلامة والشهيد الأول، لماذا هي حرام؟ لاستخباتها، لأنها من الخبائث، والآية شنو تقول؟ وحرم عليهم الخبائث. إذا قلنا بحرمة الشرب فهنا قولان في المسألة، يعني إن قلنا بجواز الشرب فتجوز المعاوضة عليها، إن قلنا بحرمة الشرب فقولان في المسألة. القول الأول عدم جواز بيعها، والقول الثاني جواز بيعها. القول الأول عدم الجواز شنو سببه؟ هو عدم وجود منفعة محللة مقصودة. لماذا؟ لأن منفعتها المحللة المقصودة هي حسب الفرض شربها، وشربها حسب الفرض حرام، فلا يبقى لها منفعة محللة مقصودة. وإذا لا منفعة لها محللة مقصودة لا مالية لها، فبيعها شنو؟ باطل. يقول ففي جواز بيعها قولان، أي قولان على يا قول بناء على حرمة الشرب. أولا القول بعدم الجواز من عدم المنفعة المحللة، فيسقط عن المالية المقصودة فيها. لماذا عدم المنفعة؟ لماذا عدم المنفعة ما بها منفعة؟ لأن منفعتها شربها كما هو المفترض، وشربها قد حرم فلا منفعة لها. قد واحد يقول لها منافع نادرة، فلماذا لا نجيز بيعها بناء على تلك المنافع النادرة؟ بها منافع نادرة لو ما بها، كسقي الزرع مثلا، نريد نسقي بها الزرع، هاي منفعة نادرة، فلماذا لا نقول بجواز بيعها لتلك المنفعة النادرة؟ الجواز شنو؟ يلزم من ذلك أننا نجوز بيع كل شيء، لأن كل شيء فيه منافع نادرة. حتى الخمر بصريح القرآن فيه منافع للناس. فإذا كانت المنفعة النادرة تجوز البيع لجوزنا بيع الخمر والميتة والخنزير والكلب وإلى آخره، وهذا ما لا يمكن الالتزام به. لذلك يقول والمنفعة النادرة، هاي جواب لإشكال المقدر. شنو هو الإشكال المقدر؟ أن فيها منفعة نادرة، فلماذا لا تقولون بجواز بيعها لتلك المنفعة النادرة؟ شنو جوابنا؟ والمنفعة النادرة لو جوزت المعاوضة لزم منه جواز معاوضة كل شيء. ليش كل شيء؟ لأن كل شيء فيه منفعة نادرة. إشكال آخر، بس نكمل هذا الإشكال حتى نصل إلى رأس مطلب. إشكال آخر قد يقال لماذا لا نقيسها على الأدوية؟ شلون جهة القياس؟ نقول أبوال غير مأكول اللحم يجوز شربها اختيارا أو لا يجوز؟ لا يجوز. زين اضطرارا؟ عند الاضطرار يجوز. زين نجي للأدوية. الأدوية مضرة للجسد حال الاختيار. الإنسان إذا لم يكن مريضا فالأدوية مفيدة له أو مضرة؟
فالأدوية يجوز شربها اختيارا أو لا يجوز؟ لا يجوز شربها اختيارا لأنها مضرة. يجوز اضطرارا أو لا يجوز؟ فالجهة الاتحاد واضحة بأن هذه الأبوال لا يجوز شربها اختيارا ويجوز شربها اضطرارا، والأدوية كذلك لا يجوز شربها اختيارا ويجوز شربها اضطرارا. فإما أن تقولوا بالحرمة فيهما معا، يعني إما أن تحرموا هذه الأبوال فتحرموا شنو؟ الأدوية، وإما أن تقولوا بالجواز فيهما، يعني إذا حللتم الأدوية لازم تحللون شنو؟ شنو سبب الملازمة؟ أنكم تحللون الأدوية اضطرارا واختيارا. اضطرارا. طب نحن أيضا نحلل الأبوال مأكول اللحم أيضا اضطرارا، فما هو الفرق بينهما؟ إذا كانت هناك منفعة اضطرارا سيجوز البيع قياسا على الأدوية. نقول هذا ليس بصحيح أولا وثانيا. أما أولا فلأن هذا قياس مع الفارق، الأدوية لها منافع محللة مقصودة عند العقلاء بخلاف بول البقر، العقلاء لا يرون فيه منافع محللة مقصودة. هذا أولا. وثانيا لو كان الجواز الاضطراري يجيز المعاملة على الشيء، راح يلزم من ذلك لجازت المعاملة على كل شيء، لأن كل شيء في حالة الاضطرار، الخمر، الميتة، الدم، لحم الخنزير، كلها تجوز اضطرارا. فلو كان الجواز في حالة الاضطرار يجيز البيع لجاز بيع الخمر والخنزير والميتة لأنها تجوز اضطرارا، وهذا ما لا قائل به. إذن قياسها على الأدوية ليس بصحيح. نقرأ هذه العبارة وننتهي حتى نرجع له. والتداوي، هذا الجواب، جواب لإشكال مقدم. والتداوي بها لبعض الأوجاع اللي هو منفعة ظاهرة لو منفعة نادرة، منفعة نادرة لا يوجب قياسها على الأدوية والعقاقير. لماذا؟ لأنه يوجب قياس كل شيء عليها للانتفاع به ولو نادرا واضطرارا. حتى الخمر والميتة أيضا يجوز الانتفاع بها في بعض الموارد. أنت في الصحراء تريد أن تموت جوعا، تأكل الميتة أو لا تأكل الميتة؟ يجوز أكل الميتة. هذا لا يدل أنها يجوز بيعها وشراؤها. هذا يا دليل، هذا يا رد. هذا الرد الثاني. أما الرد الأول أنه قياس مع الفارق، الأدوية لها منافع مقصودة عند العقلاء، فلذلك لا يمكن قياس الأبوال على الأدوية. هذا القول بعدم الجواز. أما القول بالجواز سيأتي. والحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وآله الطاهرين.